عسلامة ومرحبا بكم في ال saison السادسة من اللعبة عندك extra. أكيد توا تعودتوا بحلقاتنا يوم بعد يوم وتعودتوا بالأجواء اللي نعيشوها اليوم في magasin Général. اليوم موجودين أنا وزميلتي وهبة باش نلعبوا على ال chariot باش نربحوكم برشا cadeau ات. عسلامة حنان، عسلامة السادة المشاهدين الكل، مش متابعي قناة 9 TV. Donc حبينا نقولوا اللي اليوم باش نربحوا ال chariot، باش نربحوا زاد relooking من عند centre Femina Beauty. احنا ما عندناش خاسر finalement في اللعبة، احنا عندنا زوز يربحوا، donc زوز يشاركوا زوز يربحوا. المرة هذه باش يكون عندنا ضياف جدد، donc des défis جدد باش نعملوا معاهم ان شاء الله جو مزيان. Donc ما عليكم كان تجونا ال magasin Général وتجيبوا l'application My MG وتشاركوا معنا في اللعبة عندك extra، وعلاش لا تكونوا انتوما من الفايزين. نمشيو نلوجوا على les candidats نتاعنا توا. Vas-y. وتوا ما بقى كان انه نمشي ونلوج على ال candidat نتاعي اللي باش يشارك معايا اليوم في لعبه ال chariot، ونحب نقول لكم اللي لازم يكون مهبط عنده l'application My MG على تليفونه باش ينجم يشارك ويربح. باهي نوريو للجماعة اللي هو déjà il a installé l'application My MG. Donc نمشيو لل chariot نتاعنا سي رشيد، يلا. شوفوا شكون سعيد الحظ والا سعيدة الحظ اللي باش يشارك معنا اليوم ويربح ال chariot. تبعوني. Voilà هذه هي l'application installée في تليفون المدام، l'application My MG. 3 2 1 0. عشان نجريو شوية. يلا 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 نمشيو طول نعبيو خضرتنا. Donc هذه حليب Délice madame، donc حليب Délice مساهمة معنا. وكيلو برتقال. Voilà حط هوني في الشق. اي خليها عندك هنايا. اجا مدام ندورو هكايا. Alors عندنا pommes. هذه مدام الزبدة Délice. اي البن Délice، donc خذ زوز البن Délice. هذه البن نتاع Délice. زوز رايب Délice. في الورقة شنو عبيت؟ بطاطا و orange. باهي وسفناريا، انا باش نكمل السفناريا. خذ 4 blindés produits Délice. تفضل. Blindés زوز، عندنا الزبدة، زبدتنا Délice، عندنا البن، زوز البن Délice. وين البن؟ زوز البن نتاعنا Délice. ميرسي عايش خويا. Déli Shake chocolat، مدام هذا الشوكولا، زوز شوكولا. عندنا زاده كيف كيف زوز banane. Donc هذه كريم تاع Délice. هذيك الدجاجة. Donc ناقصنا voilà وكيلو علوشه. هذه ال produit قيصر، البنه اللي تعيش معنا، produit emmental ال cube. زاده كيف كيف الجبن râpé. عندنا 4 blindés. Donc باش ناخذ 4 blindés وباش ناخذوا بالغله. نتذكر عندنا ياغورت بالغله. وينو yaourt؟ Donc عندنا التي كيوفي، التي المنعنع الخفيف البنين. عندنا donc زوز تي كيوفي بال menthe، زوز avec sucre. Donc هذا هو madame ال produit نتاعنا. Donc تفضل. yaourt Délice. Les écapes عندنا ال goût vanille، القهوة البنينه اللي في ساعة تحضر، اكيد جربتوا مدام حاجة بنينه برشا. Donc عندنا زاده كيف كيف Easy Cup Just Drink، القهوة اللي في ساعة تحضر. جلبانه بنينه، donc زوز جلبانه بنينه، الجلبانه الفرشكه. ال tomate بنينه، ال tomate الفرشكه الزمنية. Donc زوز، عندنا زوز بنينه. به توا باش نكملوا مع تون سيدي جابر. الجلبانه نتاع بنينه، جلبانه بنينه. وينو سرشيد؟ اجا madame. Donc هذا هو تون سيدي جابر. هذه التون البنين اللي مخدوم بزيت الزيتونه، ما يغيبش على حتى عائلة تونسية. Donc نلقاوها في العائلات الكليكا، نكور اي دار تونسية فيها تون سيدي جابر. Donc زوز هريسه بنينه. زوز حبه طماطم بنينه. زوز jus Délice. باهي، توا نرجعوا باش ناخذوا الكيك. لا لا، باش نلوج على يجيني من هنا من هنا من هنا، الكيك يجي من هوني. صافي صافي صافي، كاميرا، صافي صافي. حشتنا. الكيك ديلين البنين اللي يجي في وقته، donc هذه tarte. Bien sûr نخلط ماله. Donc هذايا ال muffins، donc عندنا tarte حشتنا au chocolat، voilà. Donc هذوما les articles نتاعنا. اجا مدام. Donc حشتنا. الكيك ديلين، الكيك البنين. يلا. هذا الكيك ديلين، الكيك البنين اللي يجي في وقته. Donc هكا كملنا الكيك نتاعنا. طب باش نمشيو لل produits frais. ديليسو ديليسو نتاع الصغيرات. به، ناقصنا تويكا ناقصنا اويكوس كيلو بطاطا. Donc فيسا فيسا باش نوزو كيلو بطاطا. هذايا الماء نتاعنا كيفاش باش نحطوه. Voilà. به، خلينا نشوف شنو عندنا اخر jus. مدام هات عليك شنو نزوم للميزان. اعطيني جيب مدام ال chariot نتاعك. Donc هذوما فيسا فيسا. هذا jus نتاع ديليس. Voilà زوز. به، نكملوا اويكوس. عندنا ايزي كاب vanille و chocolat blanc. Chocolat blanc، donc voilà، chocolat blanc و vanille هذوما. عندنا تي كيوفي، donc زوز هكا زوز هكا. Voilà. عايشك كيلو escalope de dinde poulet وكيلو علوش. عندنا قيصر cube، هذايا قيصر cube. وعندنا ال râpé زوز. Voilà، عندنا ستال ريغوتا نتاع 500 غرام. قيصر ايمونتال، c'est bon. به، شنو اخر؟ Voilà، عندنا هريسه بنينه. Donc voilà، grand format. كيلو escalope de dinde وكيلو علوش ومعه دجاجه. اي c'est bon، انا نسيت حكاية اويكوس كهو normalement. Donc هذا كيلو علوش. Bien sûr les produits de Magasin Général كلهم des produits frais. Voilà، crème fraîche نسيناها. يعطيك الصحة، merci beaucoup. هكايا نكونوا كمان ال chariot نتاعنا توا. فيسا فيسا باش نمشيو للكاسة. فيه ميك شيك احنا بكري. Donc normalement هذوما ما حطيناهمش. ما حطيناهمش. Donc وصلنا فرد وقت. وصلنا قبلكم. يا اخي شنو صار؟ يا اخي كهو كملنا قضية. مدام تفضل مدام. Donc عندنا هنا اويكوس هذايا nature. لا زعما تقول انت عندنا امل. Voilà، وعندنا هنا ال crème fraîche نتاعنا تاع تاتي كيف كيف من عند ديليس. لازم نفس الماكينه، شكون يوصل الاول؟ شكون يوصل الاول حاجة هذيك؟ كيلو شوكولا. شنو اخر في ديليس عندنا؟ Bien sûr ال yaourt اللي رافقنا حياتنا كاملة ديليس. عندنا هنا ال jus نتاعنا. عندنا الصغيرات ديليسو هذايا. وعندنا الحليب هذايا multivitaminé. Voilà، وعندنا normalement مازالت الزبدة في ديليس. يلا عندنا الزبدة، زبدتنا ديليس هذه نطيبوا بها نقليو بها نجموا نعملوا بها حتى كل شيء tellement خفيفة وكل. عندنا البن نتاعنا ديليس زاده. Donc توا نمشيو عندنا قيصر نتاعنا الفرماج. نتصور العباد الكل تعرف الايمونتال نتاع قيصر، حاجة بنا على الاخر. عندنا الجوتا زاده bien sûr للطاجين للسلايط اللي تحبوا نتوما. ال râpé bien sûr البريك، العباد الكل طيب بريك في رمضان، donc impossible ما ياكلوش بريك. عندنا زاده القيصر جودا. عندنا زاده بلاندي اللي بالقمح زاده حاجة بنينه على الاخر. عندنا طماطمنا بنينه بالحق، بنه على بنه، وفي الكوجينه تعمل رنه تعرفها هذه سرشيزه. وعندنا زاده الجلبانه نتاع بنينه، و bien sûr ما ننساوش هريسه بنينه بالضبط. Donc عندنا ايزي كاب. ايزي كاب ما نعرفش كنت تسمعوا بها. En tout cas c'est un café اللي فيه بالحق une large gamme de café، فيها entre الكرانشي entre اللي تحبوا نتوما، donc حاجة بنينه. دايليين زاد الكيك نتاع famille format كبيره، donc تمشي مع العائلة الكل. عندنا تون سيدي جابر، نساو العائلات الكل، اي دار تونسية موجود فيها تون سيدي جابر. اكيد انت تعرف سيدي جابر. Voilà، عندنا كيوفي donc بالسكر و sans sucre. Voilà، donc تاي في ساعة ما يطيب. نكملوا مع ميدليست ونكملوا bien sûr مع القضية الفرشكه نتاع MG المرسى، donc من اللحم للخضره للغله، يعني كل شيء تلقاه موجود لهنا. الفار، حضر روحك يا الفار. انا حاضره، حبيتك تاخذ وقتك. عايش اختي. نتدخل في الوقت المناسب. تفضل. ونثبت les articles الكل. توا باش نعاودوا نثبتوا في القضية نتاعنا على امل انه احنا نكونوا الفايزين اليوم. ما يقلقنيش. لكن زميلتي وهبه apparemment donc مركزه على الاخر اليوم، تبارك الله عليها، القضية نتاعها الكل منظمه. ان شاء الله مبروك وهبه. ميرسي، مبروك، مبروك اللي باش للسي رشيد اللي ربح معانا اليوم. Bien sûr، يعطيكم الصحة على المجهود. كما كنتوا تتبعوا فينا، ما شاء الله مدام عزيزه اليوم عملت مجهود كبير برشا، يعطيها الف صحه، لكن للاسف نقولها بطبيعة الحال ما نجمناش نربحوا ال chariot، خاطر ما شاء الله زميلتي وهبه ومسيو رشيد يعني كانوا اسرع منا، وصلوا قبلنا الكيسه. ان شاء الله مبروك عليكم. عايشك حنان، عايشك. Donc حبيت نقول لي مدام عزيزه quand même ربحت rouleau king من عند centre فيمينا بيوتي، donc نصحب المسبق مدام عزيزه، وكمان لازم نوصيك شوف رحب روحك على الاخر. Donc هذيك حق الملح، هذيك حق الملح اخر رمضان ان شاء الله. عم رشيد يعطيك الصحة، ما شاء الله عليه، بالحق تبارك الله عليه، عاوني برشا وربحنا اليوم ال chariot وربحنا زاد rouleau king من centre فيمينا بيوتي اللي تنجم تهديك سواء لمرتك، لبنتك، لاختك، للي تحب، فهمت؟ هكا حق الملح زاد انت خالص ما تفهميني فضلك. كما عودناكم في اللعبة عندك ما فماش يكون يروح ويديه فارغة، الناس الكل روحوا فرحانين، والأهم من هذا الكل الناس الكل روحوا ربحانين. إن شاء الله مبروك عليكم، يعطيكم ألف صحة. تبعتونا في حلقة اليوم من اللعبة عندك extra. شكر خاص ال magasin Général المرسى اللي صورنا فيها حصتنا لليوم، كذلك نشكر مؤسسة الهادي بن عياد على خاطرها هي الأولى في البلاد، centre فيمينا بيوتي زاد حاضرين معنا اليوم بال gratuité في ال rouleau king نتاعهم، يعطيهم الصحة. شكر خاص لسهير نجاح على الميك اب والشعر. نحب نشكر مها مودن على اللبسه المزيانه، ونحب نشكر زميلتي حنان اللي بالحق يعني تعمل في مجهود زاد هي، وبالحق ما احنا مع بعضنا، ما احنا ملمومين في الخير كما يقولوها، حاجة voilà تفرح قلوب التوانسة الكليكا. وانتم كان تحبوا بالطبيعة تجيو تشاركوا بحذنا وتربحوا زاد انتم chariot وال rouleau king، ما عليكم كان تهبطوا application My MG على تليفوناتكم، تطلبوا بحذنا في MG المرسى. توا نقول لكم bye bye ونتقابلوا بعد شوي مع الشيف.